رحتش للبحر والله ما رحت. علاه؟ علاه ياك راني فرحان؟ علاه تقنطي فيا؟ وعلاه يا اختي واش تساليني يا اختي العزيزه؟ مبزل خلقه ربي هذه اختي، هذه خلقه ربي. سمين انايا تضحكوا على خلقه ربي، تتنمروا على خلقه ربي. لا غالب انا سمين، انا كونت روحي، انا كونت روحي ودرت هاك ودرت هاك ودرت هاك، ربي خلقني هكا. تهبل، الله يحفظك، الله يسلمك. شوف الناس تحبني. وشنو هي المفاجأة؟ بصح طلعوا ال live، كبسوا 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 باش الناس قاع تسمع. نروح نتزوجوا انا من البليده، ما نتزوجش، نندب عليه الزواج، ما نتزوجش، نقعد célibataire، نقعد célibataire حتى يديني ربي. Parce que c'est pas mon projet le زواج. الناس راهي تافونسي وانا خمم في الزواج. كي نكون حياتي وندير فيلا وندير طوموبيل وندير supérette بالخدامين، فما يقولوا كل كلبات تحتي هاك، وانا نخير ماشي كاسا. زعما تجي كارولين يا سمعوا سمعوا نشوف الربع اوي زعما وليت لاباس بيا. تخيلوا بصح معايا، ماشي كنتوا تروحوا تقولوا لي ايه، تخيلوا تدخلوا معايا في صلب الموضوع. زعما نولي لاباس بيا، نولي هكا اش ملياردير، تولي عند شكون هذا ويدقدق؟ يا ما خلاونيش تتخيل والله ما خلاونيش. شكون؟ راني جاي.